عزيز الإبراهيمي للتصوير والمونتاج يقدم. من مخيلة القاصرة يقولون ليلة العاشر. الله يسلمك. بعد ما اجتمع الحسين باصحابه وبلغهم بالكلام وقال لهم القوم يطلبون ما يطلبونكم. الرواية تقول ابوا، قالوا له الموت دونك وبعدك. فقال لهم ما زال مصرين على الموت، يا حبيبي تنوع على السماء، ذا قصرك باكر بالجنة. برير ذا قصرك، مسلم قام عدد بالانصار. من انتهى الحديث وي انصاره رجع للخيمه، تلقيته السيدة زينب. قالت له ابو علي انت قلت لربعك باكر وين مكاناتهم بالجنة؟ تقدر تقول لنا احنا باكر وين نروح؟ قالها عسى لا اشوف شن حفاي وتركضه. تطفن بالخيم والخيم ما يطفن. يا زينب واختنق ما حاضر العباس بمن من تصول الزلم تتنخى. انا راضا ذبح، انا راضا ذبح، بس لا يمرن الصوت وين حسين اخوي خيامنا احترقت. انا راضا ذبح بس لا يمرن الصوت وين حسين اخوي خيامنا احترقت. ترى الما كحلن عين الشمس بخيال ثجيله بين وادم غرب يفتر. ترى الما كحلن عين الشمس بخيال ثجيله بين وادم غرب يفتر. ها شلون اضطرن وادم، ها شلون اضطرن وادم، قوموا يا الغيرة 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 شلون اضطرن وادم، قوموا يا الغيرة. يسولفون اصحاب المقاتل، احنا نختبس منهم ونريده والما نريده ما نسولفه. بعد مقتل الحسين عليه السلام يقولون الناس حست بذنبها ام مقتل الحسين، فبدت الناس تريد تكفر عن ذنبها. هنا لو تبدو مخيلتنا، الكوفة سوت موكب وقامت توزع بثواب الحسين، والشام سووا موكب. وصل الخبر للمدينة، ام البني قال خلنا نسوي موكب. سوت موكب وخلتها ببداية المدينة حتى هي تستقبل زينب عليها السلام. بس اللي يوزع ماي بالموكب الفضل ابن الامام العباس. فلما وصل الضعن الفضل على سجيته بطفوليته اخذ طاسه الماي وتلقى السيدة. عرفت السيدة زينب، لزمت الطفل والتفتت الكربله تسولف ويا العباس، تقول له لا تتحسر على الجود ما جبته، ابنك جاب للماي الامس ردته. فاضل لا تتحسر على الجود ما جبته، ابنك جاب للماي الامس ردته، وحقك بس شهبت الموكب وحسيت الفرق كان العمر بس قلت هذا انت. الله الله، لا تتحسر على الجود ما جبته، ابنك جاب للماي الامس ردته، وحقك بس شهبت الموكب وحسيت الفرق كان العمر بس قلت هذا هم مثلك مدنك جاب بيد الماي ويد الثانية مشلبه على خاصرته، تلقاني بهلا وفاتح ذراعه ويا مثل عباس ساعة ما تلقى. هم مثلك مدنك جاب بيد الماي ويد الثانية مشلبه على خاصرته، تلقاني بهلا وفاتح ذراعه وياه مثل عباس ساعة ما تلقى. قبل لا اقول له بالمن قال ابن عباس انا من القفل باب الوفا بوقته. قبل لا اقول له بالمن قال ابن عباس انا ابن القفل باب الوفا بوقته، انا ابن الموصم على هذا اليوم. الفضل يطلع ينزل الهودج العمته. صلوا على محمد وآل محمد. صلوا على محمد. طلع والعركة عنده حساب حاسبها، انكس روسها تفتل شواربها. ابو فاضل طلع والعركة عنده حساب حاسبها، انكس روسها تفتل شواربها. زينب من نجت للطف اجت بشروط، اجت ما خايفة العباس جايبها. زينب من نجت للطف اجت بشروط، اجت ما خايفة العباس. قالت للكتايب اجت شنو تريد؟ قلت لها درت بالطف معذبها. قالت للكتايب اجت شنو تريد؟ قلت لها درت بالطف معذبها. ترى هي الزلم مو بالعرض والطول، قلت زلمة اللي يفلش كل كتايب. هاي يقول الماذر بالطف، هاي يقول الماذر بالطف، ونقطع راسه. يقول الماذر.